السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنتكلم عن فيلم آسف على الإزعاج. فيلم آسف على الإزعاج من بطولة أحمد حلمي، وده فيلم مختلف عن أفلامه لأنه مش بس بيضحكك، لأ ده كمان بيمس القلب. الفيلم بيحكي عن واحد اسمه حسن، مهندس طيران عبقري، عنده أحلام كبيرة بس جواه صراعات نفسية محدش حاسس بيها. قصة الفيلم حسن واللي بيقوم بدوره أحمد حلمي شغال 24 ساعة مهندس طيران، ودماغه شغالة ساعات على فكرة مشروع تجاري للطيران. طول الوقت بنشوفه بيقعد مع أبوه اللي بيقوم بدوره محمود حميدة يتكلموا عن المشروع ده، وأبوه دايما بيشجعه ويقوله إنه لازم يفضل ورا حلمه. كمان عنده علاقة عاطفية مع بنت اسمها فريدة واللي بتقوم بدورها منة شلبي، دايما بتشجعه وبتدعمه. أمه واللي بتقوم بدورها دلال عبد العزيز ست طيبة وقلقانة عليه على طول. طول الوقت كل حاجة باين ماشية تمام، وآخر ما نتفاجئ بإن أبوه أصلا ميت من زمان، وحسن كان متخيل إنه عايش معاه وبيكلمه، وفريدة دي أصلا شخصية مش موجودة، دي شخصية وهمية حسن اختلقها في دماغه ليخفف عن نفسه الوحدة اللي حاسس بيها. يعني حسن عنده اضطرابات نفسية وعقله مخليه يعيش فيه، وبالتالي مش قادر يواجه الحقيقة المرة إن أبوه مات وإنه وحيد. مشاهد مؤثرة جدا، مشهد حسن وأبوه. حسن قاعد مع أبوه على الكورنيش بيشربوا عصير وبيحكيله عن مشروعه، وأبوه بيقوله أنت جامد وهتنجح، بس اوعى تيأس. ولما اكتشف الحقيقة نحس بوجع في قلبنا لأنه كان قاعد لوحده أصلا. مشهد المواجهة، حسن ينهار لما يعرف إن كل اللي كان عايشه وهم. بيجي على أمه بيقول لها ليه ما اتكلمتيش، أنا كنت بكلم مين. مشهد مليان ألم بيوريك قد إيه حسن كان موجوع من جواه. مشهد النهاية، بعد ما حسن يبدأ يتعالج نفسي بياخد قرار إنه يكمل ورا حلمه رغم كل حاجة، وأغلق الفيلم على نغمة قلب. الرسائل اللي في الفيلم اللي بيقولها محدش يعرف المعركة اللي جواك، كنت بتضحك وبتحاول تبان طبيعي، جواك ممكن يكون في صراعات كبيرة. الصحة النفسية مش عيب، لازم نواجه مشاكلنا ونتكلم وما نخليش حاجة تمنعنا، ونطلب المساعدة. الأهل هم الأمان، الضيوف كانت الحياة الصعبة، إيقاف الأهل جنبك بيفرق جدا. الحلم ممكن يكون طوق النجاة. حسن كان بيهرب لحلمه لكي ينسى وجعه، طرف حلمه هو اللي ساعده يتعافى. ليه الفيلم ده عظيم؟ أحمد حلمي لعب الدور بعبقرية، حسسنا بحسن وجعه وضحكنا على خفة دمه في نفس الوقت. القصة مش تقليدية، المفاجأة فيها قلبت كل حاجة وكشفت عمق الشخصية. الفيلم بيدخل جوه النفس البشرية ويورينا قد يريد الناس ممكن تبان كويسة من بره لكن جواها اتفاقيات كبيرة. وبس كده.